السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بلوفر بيبي حديث الولادة بموديل شخصية باز يطير المنقذ اللي كان في قصة توي ستوري. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. شخصيتنا النهارده من الشخصيات الكرتونيه المحبوبه، اتمنى يا رب ان تنول اعجابكم. ممكن نطبع البلوفر باي الوان تانية لو مش حابين ان احنا نعملها بنفس الوان باز يطير. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 ملم. وبنحتاج طبعا إبرة التنظيف في النهاية ننضف شغلنا، وبنحتاج الماركر عشان خاطر نحدد ايه المقاسات بتاعتنا. طيب مقاساتنا بتكون على أي أساس؟ على أساس مقاس دوران الرأس. بتشوفي محيط دوران الرأس بالكامل للطفل اللي هتشغلي له البلوفر، وبتبتدي تقيسي دوران الرأس. لما بنيجي نقيس دوران الرأس، مثلا الرأس قدامنا بتكون دائرة، باجي من فوق الحواجب المكان اللي هو الجبين بتاع الطفل، ببتدي اقيس وانزل لغايه تحت المكان اللي هو بيكون اخر حته او اخر مكان موجود عندك في راس الطفل من الخلف. بلف المتر بتاعي كله، بشوف الدوران ده كله قد ايه، وقد الدوران ده بالظبط ببتدي احدد سلاسل البدايه. يعني مش هنقول سلاسل البدايه ليها يعني تحديد معين، لا مش هنقدر نحددها بشكل خاص او محدد، لان انت ممكن تشتغلي بابره او خيط مختلف عني. ممكن مقاس الطفل نفسه يكون مختلف عن المقاس اللي انا هعمله، فعلى الاساس ده انت بتاخدي مقاس دوران الراس الخاص بالطفل اللي بتشغلي له البلوفر، وعلى قد المقاس الدوران ده بتشغلي سلاسل البدايه بتاعتك. يعني او بتبتدي تاخدي من جدول مقاسات الطوائي. احنا عندنا طبعا جدول مقاسات الطوائي موجود على القناه في كل الفئات العمريه الخاصة، طبعا من بداية بيبي حديث الولادة للرجل البالغ والمرأة البالغة. بتاخدي دوران الرأس بالكامل وتشغلي عدد سلاسل البداية على الأساس دوت، وتنقصي حوالي 2 أو 3 سنتي، علشان خاطر طبعا الشغل لما بيبتدي يمط ويزيد ما يكونش عندك دوت يعمل لك مشكلة في المقاس وانتي ايه بتشتغل. ولو مش حابة تقلليهم هتشتغل على قد بالظبط دوران الرأس للطفل. بتاخدي المقاس الموجود عندك، بتشغلي عدد سلاسل البداية، الرقم اللي طلع عندك بتقسميه على 4 بحيث ان كل زاوية تاخد ايه جزء من العدد دوت، وهكذا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية المقاس اللي هنشتغله مع بعض هو مقاس بيبي حديث الولادة. بالنسبة لي هشتغل ب 12 غرزة لكل ايه لكل زاوية من الزوايا. بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان ابتدي أكون سلسلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورقم 12 أهي. هبتدي أضيف فيها ماركر. تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورقم 12 بضيف فيها ماركر تاني، وهكذا ما بين كل 12 غرزة بضيف الماركر بتاعي. كده دي مرتين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 واضيف الماركر الثالث. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 وده طبعا هيكون مكان الماركر التاني عندي اللي هو رقم 4. ده مش محتاجة اساسا ان انا اضيف الماركر، لان كده كده ايه هبتدي اقفل بمنزلقة في اول جزء. هبتدي اشتغل. البلوفر بتاعنا بيكون مقفول زي ما احنا شايفين. عندي كده بيكون خلاص ايه الاربع اماكن متحددين، وزي ما احنا شفنا اني بقسم عدد الغرز اللي انا بشتغله على 4. الاربعة طبعا مثلا لو طلعلك 12 رقم لكل مجموعة بتاخدي 11 منهم بتسيبيهم، وفي الغرزة رقم 12 بتحطي الماركر بتاعك، وهكذا. هبتدي بقى اشتغل. عندي هنا اهو
بس نحط الماركر ده كويس عشان خاطر احنا مش حاطينه في الغرزة تمام. هبتدي بقى اكون السطر الاول، وشغلي كله بيكون بغرزة العمود بلف. فوق اول فراغ هبتدي ارتفاع سلسلتين، وهعتبرهم بس مجرد ايه سلسلتين ارتفاع. انا عندي هنا واحد، هبتدي اشتغل بقى غرزة عمود زي ما احنا شايفين. بيكون عندي الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي هو لأول غرزة، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بستخدم للبلوفر بتاعي النهارده الابيض والاسود والاخضر اللي هو الفاتح شويه اللي هو الليموني ده. كده واحد، الف الخيط، بدخل في الحلقه الخلفيه من السلسله، اشتغل العمود بتاعي. 2 3 4 5. تاني بكرر معايا حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، بلف مرة واحدة، بدخل في الحلقة الخلفية باك لوب، اسحب الخيط واخرج. خيط البداية معايا على الابرة اهو زي ما احنا شايفين. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. كده عندي 1 2 3 4 5 6، بكمل 7 8 9 10 11. كده اشتغلت على 11 غرزة عمود بلفة موجود عندي. وصلت لمكان الماركر. في مكان الماركر السطر الاول هبتدي اشتغل مرتين، يعني هشتغل 2 عمود بس. خلاص شكرا للماركر. بدخل داخل الفراغ، هاخد بقى ايه الحلقة الخلفية مع المطب، اشتغل عمود سلسلة في نفس الفراغ عمود. واول سطر بالنسبه لي انا ما بحبش دايما اشتغل كمان السلسله دي، ده لو انتوا عاوزين تشتغلوا سلسله، لكن انا بالنسبه للموديل المره دي هشتغل عمود اهو، وتاني كمان مره في نفس الفراغ عمود تاني. وفي السطر اللي جاي هبتدي اشتغل ما بين العمودين. تمام يا بنات؟ يعني انتوا لو عاوزين تاخدوا سلسله اوكي، لو مش عاوزين تاخدوها مفيش مشكله. في المكان الماركر بشتغل مرتين عمود عمود. تمام يا بنات؟ ارجع اشتغل على كل عمود عمود يقابلني، وهنا اشتغل مكان الماركر انكريز، يعني 2 عمود بلفه ودبل كروشيه، عمود 1 دبل كروشيه على كل غرزه، وهنا 2 عمود بلفه لغايه ما بوصل لاخر غرزه عندي بتكون فيها طبعا الماركر، بشتغل فيها 2 عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر انا عندي هنا وصلت المكان الغرزة الاخيرة اللي هي طبعا كانت الزاوية عندي. بشتغل في الفراغ 1 2، ولو حابة ترجعي الماركر تاني مفيش اي مشكلة. ما بين العمودين بدخل، بصوا في المنتصف كده اهو، واحط الماركر بتاعي، بروح لاول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي هيبتدي خلاص بقى انا الشغل عندي كده قسم نفسه زي ما انتوا شايفين يا بنات بالشكل ده اهو. كده الشكل المربع عندي، الصدر المربع اشتغل. طيب ببتدي اشتغل بالطريقه اللي هنشتغلها دلوقتي لغايه ما بوصل لغايه فين. انا عندي هنا طبعا في بدايه سلاسل البدايه احنا عرفنا بنقسمها مع بعض ازاي. طيب يا رندا لو احنا حابين نعمل البلوفر مفتوح، يعني مفتوح من الظهر او من الامام زي ما انتوا حابين، يعني على اساس ان في بعض الاطفال بيكون حجم راسهم اكبر شويه من جسمهم، فمش في اللبس بيكون صعب عليهم يا قلبي ان هم يلبسوا، فبيكون في تعذيب شويه في اللبس او خلع او لبس الهدوم. طيب نعمل ايه؟ بالنسبة طبعا للعدد اللي موجود عندك بتقسميه على 4، وبتاخدي جانب من الجوانب تقسميه على 2. يعني مثلا عندك هنا لو انا عندي 12 غرزة لكل جانب 12 12 12 12، هاخد ال 12 دول وهقسمهم على 2، هيطلع لي طبعا 5 و6، يعني مش هيطلع لي عدد صحيح. لا مش هنعملهم كده. طيب هنزود رقم او هقلل رقم علشان خاطر ايه؟ هزود عليهم رقم، يعني هخليهم 13 غرزة. تمام يا بنات؟ بحيث ان عندي طبعا غرزة هتكون للزاوية، وهيكون عندي ايه عدد يقبل القسمة على 2، يكون عندي 6 لكل جانب. يبقى هقسم على 12 هيطلع لي 6. هبتدي اشتغل 5 غرزة عمود، وبعد كده في رقم 6 ابتدي احط الماركر، ارجع 11 ماركر 11 ماركر 11 ماركر 6 في النهاية.
تمام يا بنات. يعني اتمنى بس تكون الفكره واضحه، اني بشتغل جزء من النص اللي انا قسمته دوت في البدايه، ايا كان بقى عدد الغرز المقسومه عندي، باخد جزء صغير اللي هو الجزء اللي يعتبر ربع عندي، ربع الموجود، الجزء الموجود عندي، باخد الربع دوت او نص المجموعه دي بشتغلها في بدايه السطر، وبعد كده احط الماركر. والماركر بحطه فين؟ بحطه في الغرزه المكمله. يعني مثلا انا لو عندي النص 6 هحط الماركر في الغرزه رقم 6. خلاص، يعني بشتغل 5 الاول وبعد كده ابتدي احط الماركر. تمام يا بنات؟ وهكذا. لكن لو هتعمليه مقفول خلاص زي ما احنا شفنا كده بالشكل دوت زي ما احنا شايفين، سلسلتين ارتفاع، وبعتبره مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي اشتغل على كل غرزة عمود بلف عمود زيه. طيب بشتغل بالطريقة اللي هنشوفها دلوقتي لغاية فين؟ لغاية ما اوصل لزاوية الكتف. الزاوية دي والمقاسات بتاعة الصدر المربع موجودة عندنا على القناة في فيديو خاص طبعا بمقاسات الصدر المربع من سن يوم ل 16 سنة، وقلت لكم كمان في الفيديو لو هنعمله الأكبر من 16 سنة نعمله ازاي. طيب بالنسبة لبيبي حديث الولادة بوصل للزاوية تكون 8.5 سنتي أو 9 سنتي. بشتغل على كل عمود عمود لغاية ما اوصل لمكان الزاوية. عندي كده 1 2 3، وبمشي بعمود عمود عمود لغاية ما اوصل لمكان الماركر. كده بكون اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هنا وصلت للعمودين اللي انا عندي الماركر في نصهم هنا. العمود اهو هشتغله بردك، هشتغل فوقيه وهبتدي اعمل ايه يا بنات بقى؟ شايفين ما بين العمودين دول في النص هنا هشيل الماركر ده، وداخل الفراغ اللي ما بين العمودين هبتدي اشتغل عمود، سلسلة او سلسلتين، بس عشان هو بيبي حديث الولادة فالسلسلتين هيكون فراغهم واسع او، فهي سلسلة واحدة كفاية. بدخل تاني في نفس الفراغ عمود. طيب هل العمود بقى الباقي من الاتنين دول بشتغل عليه؟ طبعا بشتغل عليه. هدخل بشتغل عليه عمود، وبشتغل عمود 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 لغاية ما بوصل للعمود الاول من الاتنين بشتغله، وارجع اشتغل عمود سلسلة عمود داخل الفراغ ده، وارجع اشتغل على العمود التاني عمود، بس العمود التاني بيكون مع المجموعة دي والعمود الاول بيكون مع المجموعة دي. بكده زي ما احنا هنشوف دلوقتي هتبصوا تلاقوا ايه، ان كل مجموعة هتاخد عمود من على اليمين من الزاوية اللي على اليمين، وعمود من على اليسار من الزاوية اللي على اليسار، بيزيد عدد الاعمدة عندي. يعني انا كان عندي تحت 11، لما اخد عليهم واحد من هنا وواحد من هنا هيكونوا 13. تمام يا بنات؟ والسطر اللي بعده هيكونوا 15، وهكذا. فكل سطر بتشتغليه بتبتدي تزودي عدد الاعمدة، بتاخدي واحد من الزاوية هنا للمجموعة دي وواحد من الزاوية هنا للمجموعة التانية، وبكمل الاعمدة بتاعتي عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل الى مكان الماركر التاني. عمود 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 عمود، بسم الله. عندي اهو ده العمود اللي قبل ايه الماركر. الماركر فيه 2 عمود، بشتغل العمود دوت وبعتبره معايا من المجموعة دي خلاص، واشيل الماركر. المرحلة دي انا مش محتاجة احط ماركر لان كده كده بشتغل سلسلة في المنتصف، فهي بتكون بتوضح لي المكان بتاعي. بصوا حتى المجموعة اللي فاتت الزاوية اللي فاتت اهي مكان السلسلة واضح، فانا مش محتاجة ان انا ايه اشتغل احط الماركر تاني. كده اشتغلت عمود، باخد سلسلة واحدة وارجع تاني في نفس الفراغ اللي ما بين العمودين اشتغل عمود، وفوق العمود نفسه بدخل واشغل العمود، يعني ما نسيبش العمود نفسه يا بنات اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا بقى السطر ابتدى الزاويه، السطر الاول عشان ما اشتغلتش السلسله انا قلت لكم نقدر نشتغلها، لكن عشان ما اشتغلتش السلسله الفراغ عندي هتحسوه ضيق يعني مش واسع، وده طبعا المطلوب بالنسبه للبيبي حديث الولاده او البيبي عامه بشكل خاص. اي مقاسات لمقاسات البيبي حاولي انك تقللي عدد السلاسل اللي في الفراغات بتاعه الزوايا عشان ما تكونش الفتحه او الفراغ كبير قوي، انتوا عارفين طبعا مش بيكون شكله حلو. بكمل بقى بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين اهو. بصوا خلاص الشغل بدأ يوضح معايا ويتعدل يظبط نفسه. هبتدي بقى اشتغل عمود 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 عمود، وفي الزاوية بشتغل عمود سلسلة عمود، وطبعا العمودين اللي في الزاوية نفسهم بنشتغل واحد منهم بيكون مع هنا وواحد ما يكون مع هنا. هكمل على كل الفراغات اللي بتقابلني لغاية ما بوصل للزاوية الأخيرة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر وصلت خلاص لآخر زاوية اهو. بالنسبة للأعمدة اللي في الزاوية نفسها بشتغل العمود الأول وأشيل الماركر
الاخير. وفي المرحلة دي انا مش محتاجة خلاص الماركر تاني. ما بين العمودين عمود، سلسلة، كمان مرة عمود، والعمود الاخير تحت حرف الفي ببتدي اشتغل عمود بلفة واحد. فوق بقى اول غرزة اشتغلتها بسيب السلسلتين وبقفل بغرزة منزلقة. طيب ايه نتيجة السلسلتين دول او فايدتهم ايه يا رندا؟ بتحب تشتغليهم ليه؟ عشان خاطر بصوا يا بنات لما هاجي اقفل بقى كده انا فوق اول غرزة مش باين بداية السطر عندي ولا نهايته، السلسلتين بيداروا المكان دوت وبيخفوا اي فراغات بتكون متوفرة موجودة عندكم. شايفين؟ خلاص السطر كله كأنه ايه مفيش بداية ونهاية فيه. طيب في المكان دوت انا هنا بصوا السطر دوت هتبصوا تلاقوا ان انا الزاوية بتبتدي تبعد. ليه؟ لان بيزيد عندي عدد الغرز، فبالتالي المكان اللي انا ابتديت فيه تحت هنا اهو هيبتدي طبعا كل مرة هيبعد شوية. برتفع سلسلتين وزي ما اتفقنا مع بعض بيكونوا هما ارتفاعي لغرزة الحشو. وبعد ما برتفع سلسلتين ببتدي اشتغل في نفس الفراغ هو عمود، يعني مش هرتفع سلسلتين وامشي بعيد عن الفراغ، لا بشتغل عمود واشتغل عمود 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 لغاية ما بوصل بقى للسلسلة دي بشتغل جواها عمود سلسلة عمود. هكمل عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلة وارجع لكم. كده بكون وصلت للزاوية. عندي اول عمود في الزاوية اهو، شايفينه اهو، بدخل اشتغل فوقيه عمود. وصلت بقى للسلسلة، هنا عندي الفراغ واضح وفيه طبعا فراغ اشتغل فيه بخلاف العمودين. بدخل تاني اكون عمود سلسلة كمان في نفس الفراغ عمود، وارجع اشتغل العمود التاني من الزاوية. وزي ما قلت لكم كل عمود من الزاوية بيكون لجانب، يعني المجموعة هنا هتاخد العمود ده هيكون مع دي والعمود ده هيكون مع المجموعة اللي على اليسار. وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بمشي ايه لنهاية السطر، عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود. طيب يا رندا بالنسبة للمقاسات الاكبر شوية هتشتغلي عمود واحد بس وسلسلة وعمود؟ لا، بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، او 3 عمود سلسلتين، او 3 سلسلة 3 عمود. لكن ما بكبرش عن 3 عمود يا بنات عشان ما حدش يقول ان انا ممكن ازود اكتر من كده. لا مش هزود عن 3 عمود، يعني بنبتدي بعمود سلسلة عمود، عمودين سلسلتين عمودين، 3 سلاسل 3، او 3 2 سلسلة 3 عمود، وهكذا لغاية ما بخلص الصدر المربع بتاعي. طيب هشتغل السطر ده بنفس الطريقة وارجع لكم نغير اللون للون الاخضر ونكمل مع بعض. كده خلاص وصلت لنهاية السطر، خلاص ختمت الزاوية بتاعتي الأخيرة واشتغلت العمود اللي بعدها. وفي العمود اللي جاي هبتدي أغير اللون. بلف الخيط على الإبرة وبدخل أسحب الخيط وأخرج معايا الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين. هسيب بقى الخيط باللون الأبيض وابتدي أجيب الخيط الجديد، ألف الخيط حلقة على الهواء وأقفل عقدة بداية وأسحب الخيط الجديد من تحت إيه الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. بجيب أطراف الخيوط كلها معايا ظهر حرف الفي، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة للغرزة فوق الغرزة الأولى. كل الخيوط اللي مش بشتغل بيها بخليها معايا في ظهر حرف الفي زي ما احنا ايه شايفين، واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اكرر دوت لغاية ما بوصل بقى للصدر المربع اللي انا محتاجاه. الزاوية عندي بتكون من هنا، شايفين مكان الزاوية؟ ببتدي اقيس من اول هنا لغاية ما بوصل لمقاس كام؟ لمقاس 8 سنتي او 9 سنتي يا بنات. يعني من هنا لغاية ما اوصل ل 8 سنتي بشتغل بنفس الطريقة، فوق كل عمود عمود، ولما بوصل للسلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود. برتفع سلسلتين وفي نفس الفراغ ببتدي اشتغل عمود بلفة، وهكذا عمود على كل عمود يقابلني لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر. وفي الزوايا بشتغل عمود سلسلة عمود. هكمل كمان 3 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص خلصت الصدر المربع بتاعي. بيكون وصلت من الزاوية عندي المقاس اللي بقف عنده التزايد. بصوا لما بقيس من بداية الزاوية لنهايتها الخط دوت بيكون عندي 9 سنتي بالظبط اهو، وهنا بيكون عندي من 19 ل 20 سنتي. في المرحله دي ما بعملش تزايد تاني وببتدي بقى اقفل البلوفر بتاعي. ده بالنسبه طبعا للسن اللي احنا بنشتغله من حديث الولاده، من سن يوم لسن 3 شهور. وممكن كمان على فكره يا بنات بيلبس لسن 6 شهور، لان البيبي بيكون لغايه 6 شهور حجمه صغير جدا وما بيختلفش كتير. في المرحله دي هبتدي بقى اشتغل، بس هشتغل بطريقه ان انا اقفل البلوفر بتاعي زي ما هنشوف دلوقتي. برتفع سلسلتين من نفس المكان اللي انا فيه وببتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل لمكان الزاوية. كده بكون وصلت للعمودين اللي في الزاوية عندي هنا اهو. هشتغل العمود ده هنا في الزاوية دي بالشكل ده،
وهروح اشتغل ايه يا بنات؟ شايفين انا عندي هنا الفراغ دوت مش هشتغل فيه اللي فيه سلسلة، هجيب الزاوية التانية اهي، بسيب بقى كل الاعمدة دي وبروح للزاوية التانية وابتدي اشتغل على العمود الاول هنا من الاعمدة، ما بنزلش تحت السلسلة خالص، اشتغل عمود زي ما احنا شايفين. يبقى ده المكان عندي اهو اللي فيه الاكمام. انا دخلت اشتغلت هنا اخر عمود عندي هنا، واشتغلت اول عمود عندي في المجموعة دي. هبتدي بقى هنا مكان الاكمام خلاص مش بشتغل فيه دلوقتي، ببتدي بس اشتغل بقى عمود على كل عمود يقابلني، عمود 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 لغاية ما اوصل لاخر عمود عندي هنا. بشتغل هنا عمود وبروح للزاوية التانية، شايفينها اهي الزاوية التانية. بشتغل هنا عمود وبعد الشغل كده، وبشتغل هنا عند اول عمود عندي هنا. طبعا العمود دوت انا بشتغلهوش اللي هو قبل السلسلة، بشتغل العمود اللي بعد السلسلة، يعني بشتغل في الفراغ ده العمود الاخير هنا، واروح مباشرة اشتغل العمود الاول من هنا واكمل الكام عمود دول لغاية ما بوصل لمكان البداية. اكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بصوا خلاص كده البلوفر بتاعي اتقسم. ده طبعا مكان الجسم بالبيبي الطفل، ودي هنا مكان الاكمام زي ما احنا شايفينها كده. خلاص البلوفر بالنسبه لي ما بقاش فيه اي صعوبه. انا خلاص ببتدي اشتغل بقى بالشكل ده. شايفين بقى عندي الدائره دي هي دي اللي ببتدي اشتغل عليها. هقفل بمنزلقه في اول غرزه اشتغلتها، وكالمعتاد سلسلتين واشتغل عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل لغاية فين، عمود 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 لغاية ما بوصل لآخر عمود عندي اهو اللي هو في المكان اللي احنا اشتغلنا فيه الزاوية. هنا طبعا لما وصلنا للزاوية زي ما احنا شايفين العمود الأخير عندي اهو في المكان ده، ابتدي اشتغل عليه عمود. ابص الاقي عندي فراغ العمود اللي بعده على طول اهو، ببتدي اشتغل على طول في المكان ده عمود زي ما احنا شايفين. طيب لما اجي اشتغل الكمام هو المكان هنا هيختلف حاجة بسيطة بس جدا، ان انا بشتغل على كل فراغ يقابلني بقى عمود. لما باجي للمكان اللي عندي هنا ده في المنتصف بشتغل في المكان اللي في المنتصف ده عمود، وبروح اشتغل فيه المكان اللي عندي هنا بقى ايه مجموعة اعمدة. لما طبعا هنرجع للاكمام هرجع لكم تاني ونشوف هنعمل ايه. بمشي بعد كده خلاص بقى على كل فراغ يقابلني بغرزة عمود بلفة لغاية ما بمشي لبداية السطر تاني. هكمل السطر دوت والسطر اللي جاي كمان. انا عندي كده 1 2 3 4 5 احنا شغالين فيه اهو، ورقم 6 كمان باللون الاخضر، يعني بنشتغل 3 لغاية ما كملنا. احنا كده اشتغلنا 3 بالاخضر لغاية ما كملنا ايه الصدر المربع بتاعنا. واشتغل السطر واشتغلت معاكم سطر والسطر التاني اهو، هشتغل كمان سطر بعد منه بحيث يكون عندي عدد السطور باللون الاخضر 6 سطور زي ما احنا ايه هنشوف. هكمل لغاية ما اخلص 6 سطور باللون الاخضر، وبعد كده هبتدي اضيف اللون الابيض تاني وبعديهم 6 سطور باللون الابيض، وهنكمل كمان سطر او سطرين باللون الاسود. هكمل سطر واحد بس باللون الاسود، بعد كده هختم اخر سطر هتكون عندي بغرزة الحشو. هكمل لغاية ما اوصل لاخر سطر باللون الاسود وارجع لكم نشغل غرز الحشو مع بعض ونكمل الاكمام مع بعض. لكن انا خلاص عندي الشغل من بداية السطر دوت لغاية ما اخلص البلوفر، طول البلوفر بتاعي كله بمشي داير داير وبقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها، وارتفع سلسلتين واكمل عمود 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 عمود. خلاص انا بشتغل على الاعمدة داير داير لغاية ما بخلص الارتفاع بتاعي كله. سطر كمان يا بنات بعد السطر اللي بنشتغله دوت باللون الاخضر، وبعد كده 6 سطور باللون الابيض، وبعد كده سطر واحد باللون الاسود وارجع لكم تاني. بكده بكون طبعا وصلت السطور اللي اتفقنا عليهم 1 2 3 4 5 6 باللون الابيض ولون واحد سطر واحد باللون الاسود، وكملت طبعا ايه عدد السطور بالاخضر 1 2 3 4 5 6. وفي الاول كنا شغالين مع بعض 3 سطور. شغلت اول كم وهوريكم طبعا تاني كم بنشغله مع بعض ازاي. اخر سطر عندي بيكون بغرزة الحشو. بعد ما قفلت بمنزلقة ارتفعت سلسلة عندي اهي، هرجعها تاني نرتفعها مع بعض. برتفع سلسلة وبدخل تحت كل غرزة اسحب الخيط واخرج، بيكون عندي على الابر حلقتين بلف خيط واخرج منهم. كل غرزة بتقابلني بشغل فوقيها غرزة حشو واحدة لغاية تاني ما بوصل اخلص الدوران بتاعي كله واقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها. طيب ده بالنسبة طبعا للمكان الاخير عندي هنا. بالنسبة للبلوفر بكمل بقى ايه لغاية ما اوصل لهنا. في اول غرزة بدخل اسحب الخيط واخرج بغرزة منزلقة واسيب 10 سنتي، وبعد كده ببتدي انضف الشغل بتاعي. طيب نبتدي بقى نكمل الكم مع بعض ازاي.
ابتدي اجيب تاني اللون الاخضر، بلفه حلقة على الهواء. هبتدي يا بنات منين؟ هبتدي من المكان اللي عندي تحت هنا اهو، شايفين في المنتصف هنا اهو اللي تحت الزاوية، او من اي مكان من هنا، يا اما المكان ده يا المكان ده. بدخل بقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت عندي، وببتدي في المكان ده ارتفع 1 2 سلسلة، وهبتدي اشتغل. بنتجه في شغلنا لجهة اليسار. عفوا. كده انا بدأت في المكان ده. هبتدي بقى العمود اللي عندي جاي بالعرض ده، هدخل اشتغل فوقيه عمود بلفة 1، وفوق العمود اللي هو عندي هنا عند الزاوية بشغل عمود بلفة، وفوق السلسلة بتاعت الزاوية بشغل عمود بلفة، وببتدي اشتغل على كل عمود يقابلني عمود بلفة 1 لغاية ما اوصل تاني، الف الدوران ده كله لغاية ما اوصل تاني للمكان ده. كده بكون وصلت للمكان. طبعا اشتغلت العمود اللي كان في الزاوية دي، وهشتغل فوق السلسلة، هشتغل فوق العمود اللي عندي بقى جاي بالعرض هنا. انا عايزه بصوا اقفل الفراغات دي كلها، العمود اللي جاي بالعرض واشتغل عليه عمود، وهلاقي بردك عندي الفراغ دوت اهو اللي هو في المنتصف، فاشتغل كمان هنا عمود بلف، وهروح في النهايه خالص بقفل في اول عمود اشتغلته بغرزه منزلق، بحيث ان انا مش عايزه هنا فراغات. لو حابين كمان المكان دوت يكون فيه عمود اشتغلي، مفيش اي مشكله. طيب انا كده عدد الغرز عندي كتير يعني واسع. بداية من المرحلة دي الطفل طبعا بيكون ايده صغنطوطة جدا، فمش محتاجة كل الغرز دي. طيب هتعملي ايه يا رندا؟ هرتفع سلسلتين، هلف الخيط، هسيب الفراغ الاول واروح للفراغ التاني، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، هرجع الف الخيط وادخل في الغرزه اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. كده معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه مع بعض. يبقى كده انا جمعت المكان ده مع المكان ده مع المكان ده. وبعد كده ابتدي اشتغل عمود بلفه 1 لغايه ما اوصل بردك بالدوران بتاع عمود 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 لغايه ما اوصل لاخر 3 فراغات 1 2. يعني هشتغل العمود دوت مع الاتنين دول وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، احنا كده خلاص وصلنا لاخر 3 عمود. بلف الخيط، بدخل اول واحد، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من 2 واخلي الحلقه، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من 2 واخلي كده معايا 3 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه واشتغل اخر عمود بشكل ايه طبيعي. في المكان دوت هبتدي بقى الاول غرزه اشتغلتها بسيب السلسلتين وحرف الفي، بدخل واسحب بقى ايه الحلقه بالشكل ده. بصوا لما هنيجي الكم عندي هنا دلوقتي خلاص، بصوا عدد الغرز طبعا اختلف. المكان ده احنا قفلناه بشكل جيد، يعني ممكن تشتغلي فيه العدد اللي انتي شايفاه مناسب. طبعا احنا هنا انا حاسه ان فيه هنا فراغ شويه، ممكن نشتغل كمان في الفراغ ده كمان يا بنات فوق المكان دوت، نشتغل كمان عمود. واحنا كده كده في الغرز اللي فوق او السطر اللي فوق بنبتدي نعمل تناقص في الجزئيه دي، بحيث ان الكم ما يكون معايا ماشي كده شكله حلو كده ولطيف ومظبوط. طيب في المرحله دي ببتدي تاني ارجع بقى ارجع اللون الابيض، ومش هعمل تناقص تاني غير بس في الاسوره تحت ايه عندي في الغرز. التغيير اللون يا اما يكون في اخر حلقتين من العمود الاخير زي ما احنا شفناه في قبل كده، او ان انا بسحب من الحلقه الموجوده عندي وارتفع سلسلتين وابتدي اشتغل في نفس الفراغ غرزه عمود بلفه بشكل طبيعي. كل الغرزه بشتغل فوقيها غرزه واحده بس لغايه خلاص بقى ما اوصل للنهايه، واقفل بمنزلقه عمود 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 لغايه اخر غرزه، وبقفل بمنزلقه وارتفع بنفس الطريقه دي زي ما احنا شايفينها اهي. كام سطر احنا كده اشتغلنا مع بعض الاتنين اللي باللون الاخضر الباقيين عندي خلاص، مش هشتغل اخضر تاني، بشتغل 1 2 3 4 5 بالابيض وارجع 1 اخضر وارجع 1 ابيض. وفي المرحله دي بقى هوريكم ازاي بنبتدي نقفل الاسوره بتاعه البلوفر. الله اكبر، الله اعظم، والعزه والدوام لله. بس نفصل للصلاه يا بنات ونرجع تاني نشوف الشغل. رجعت لكم تاني. في المرحله دي نبتدي نعمل تناقص. احنا كده اشتغلنا سلسله، بمشي 1 2 3 4 ورقم 5 و6 بعمل فيهم ديكريس، بعمل تناقص، يعني بيكون عندي الإحراق على إبرة. بدخل أول غرزة أسحب الخيط وأخرج وأخلي الحلقة بتاعتها، تاني أدخل في الغرزة اللي بعدها أسحب الخيط وأخرج وأخلي الحلقة بتاعتها. معايا 3 حلقات بلف الخيط وأخرج منهم، أرجع تاني 1 2
3 4 والغرزتين اللي بعديهم تناقص بالشكل دوت، وارجع تاني 1 2 3 4 ونعمل تناقص. لو حابة التناقص اكتر من كده هتعملي 3 غرزة حشو وبعد كده تناقص، 1 2 3 ونعمل التناقص بتاعنا. عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3. طبعا مش بعدد محدد، انا بشتغل لغايه ما بوصل لنهايه السطر، بقفل بغرزه منزلقه وبسحب 10 سنتي من الخيط. هتبصوا تلاقوا ايه ان العدد معايا قل. لو حابين تضيقوا اكتر من كده، بصوا انا شايفه المقاس كده مظبوط، لو حابين تضيقوا اكتر من كده بتبتدوا تشتغلوا 3 بدل ما نشتغل 4 وبعد كده تناقص، لا بنشتغل 3 وبعد كده تناقص. احنا ده طبعا الظهر، وعندي هنا بيكون وش الشغل. طيب كده بكون خلصت البلوفر كله زي ما احنا شايفين، ومش باقي بس غير الزينه بتاعتنا. احنا بنعمل خط هنا باللون البنفسج وهنا كمان خط تاني. بعمل 10 سلسله، بشتغل على اول سلسله منهم 3 حشو وبعد كده بشغل حشو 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 على الغرز اللي تقابلني، ارجع السلسله الاخيره 3 حشو وارجع بردك على الخط الجهه التانية بشتغل بردك حشو. اما عندي هنا بشتغل 3 دوائر، واحده بالكحلي وواحده باللون الاحمر، وعندي كمان واحده باللون الاخضر في المنتصف، وعندي دايره هنا باللون الاحمر، وعندي الخط باللون الازرق. تعالوا نشتغل مع بعض بس اوريكم الخطوط دي بعملها ازاي. هشتغل الخط باللون الاصفر، بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 سلسله كمان. هسيب سلسله واشتغل 1 2 3 وارجع اشتغل على الغرز اللي هتقابلني هنا يا بنات. بسم الله، 1 وهنا 1 اهو، بمشي بواحد واحد واحد لغايه ما اوصل لاول غرزه. بشتغل فيها 1 2. طبعا انا بس بوريكم المنظر الشكل، لكن هنغير الخيوط طبعا ونشتغل بخيوط تانية لان دي بقايا خيوط بس بوريكم عليها ايه الشغل. برجع بعد كده على الغرز اللي عندي هنا، بشتغل غرزة على كل غرزة اشتغلتها في الجانب التاني لغاية ما وصلت لأول غرزة اشتغلتها. خلاص بدخل فوق أول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. بسحب 10 سنتي وبنضف بقى الخيوط في الخلف زي ما احنا ايه شايفين بيكون ده شكلها. بحط الخط الاصفر في المكان ده زي ما احنا شايفين. بشتغل كمان هنا واحد بنفسج بس من 10 او 12 غرزة، وزي ما قلت لكم اول غرزة 3 غرز واخر غرزة 3 غرز، وعلى الخطين بنشتغل الغرز بتاعتنا. وبعد كده ببتدي اشتغل بقى الدوائر. بنشتغل 4 دوائر، واحدة حمراء وهنا واحدة احمر واخضر واللون الكحلي. هبتدي على 2 من الاصابع كون دائرة سحرية. ممكن نشتغلها بالنصف عمود وممكن نشتغلها بغرز الحشو، بس عشان انا عندي هنا طبعا مقاس البيبي خالص فبشتغلها بغرز الحشو. بدخل اشتغل داخل الدائرة السحرية مجموعة غرز حشو او نصف عمود او عمود بلفة على حسب ما انتي حابة الدائرة بتاعتك قد ايه. مش هحدد عدد معين، كمان انا بشتغل كده لغاية ما بوصل ايه لحجم دائرة اكون انا حباه. ده بالنسبة طبعا للشغل بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. طيب لو هنشتغلها بغرزة نصف عمود، هي دائرة سحرية، وببتدي بقى ارتفع 1 2 واشتغل نصف عمود هاف دبل كروشيه. مش هحدد عدد بردك، اشتغلي 10 اشتغلي 12 اشتغلي 8 زي ما انت حابة. انت بس مجرد بتملي الدائرة بتاعتك بغرز النصف عمود لغاية ما توصلي طبعا ايه للدائرة اللي انت حباها. وزي ما قلت لكم تقدروا تشتغلوا بغرزة العمود بلفة كمان داخل الدائرة. خلاص انا هكتفي بهذا القدر، انا حاسة ان المقاس ده احسن من غرزة الحشو. خلاص بالشكل ده بقفل وبسحب الخيط بتاعي، وبعد كده بإبرة التنظيف بنضف بقى كل الخيوط دي في الخلف،
وببتدي بقى اشبك الالوان بتاعتي وازين البلوفر بتاعي. انا مجرد بس وريتكم بعمل كمان الخطوط اللي بنحطها على البلوفر ازاي. هكمل الكم التاني بنفس الطريقه وهقوم بتنظيف البلوفر. بس كده خلاص نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسع امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. وباذن الله هشرح معاكم طريقه عمل الطاقيه في فيديو تاني. بالنسبه للبنطلون احنا شرحنا مع بعض طريقه عمل البنطلون، هي مجرد بس ان انتوا هتغيروا الالوان لنفس الالوان اللي هي فيها البدله بتاعت باص يطير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.